ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معاكم دودو تشانل. فيديو جديد. النهارده بقى هنعمل روتين قوي جدا جدا في اوضه النوم. الصراحه انا سايباها بقالي كتير. مش كتير، اللي هو بقالي كتير يعني، بقالي فتره يعني الصراحه. وفي وسط هذا اللي حصل بقى النهارده قلت لا، لازم اقوم الصراحه. انا كنت مريحه على السرير عادي جدا نايمه. كان جنبي بيوجعني شويه فريحت، وهم ولادي كانوا بيلعبوا حواليا وبتاع. هوبا مرة في التانية سامعة صوت رزع كده عمال يحصل. قمت اشوف ايه الرزع اللي بيحصل ده، لقيت المنظر اللي انتوا شفتوه ده بقى. دي دروج كده في الكومودينو في التسريحة، صغنونة، بيبقى فيها حاجات كتيرة قوي قوي، صغنونة برضو زيها كده. هما بقى شالوا الكومودينات دي، الدروج دي، ورموها على الارض. فطبعا الارض اتبهدلت بقى من الحاجات بتاعتهم. فقلت لا، لازم نقوم بقى خلاص، كده الامر حكم بقى. بس فقمت بقى الصراحة، قمت بقى مسكت الأوضة. حاجة زي ما شفتوا كده طبعا. اول حاجه عملتها طبعا ان انا لميت الحاجات اللي كانت موجوده على الارض، لانها كانت كتيره جدا. وهم كانوا رايحين جايين بقى ياخدوا شويه يرموهم في الصاله، شويه يرموهم في الارض. وفي حاجات اصلا بتعور، يعني في حاجات مبارد وبتاع، حاجات ممكن تعورهم اساسا. بس بعد كده دخلت بقى على الشباك. هنا تيا كانت بتلعبكم ببقها، مش عارفه ليه. هنا دخلت اول حاجه بقى على الشباك بتاع الاوضه. هو جنب الدولاب كده، هو ما بيتفتحش للاخر، احنا اصلا ما بنفتحوش كتير خالص. بس هو ما بيتفتحش للاخر، فقلت ايه، انفضه والمعه والكلام ده. تمام، مسحته ولمعته كويس وعملته بجلادز، لان هو يعتبر كله ازاز. تمام. بس بعد كده دخلت بقى على الدولاب، طبعا مسحته لان هو بيتطرب لما الشباك ده بيتفتح شويه. اول حاجه بتتطرب طبعا لان هو لونه اسود. انا معرفش مين اللي قال قبل كده ان الاسود ما بيبانش فيه الوساخه او التراب. دي اكتر حاجه ممكن تبان فيها البهدله يا جماعه، هو اللون الاسود ده. طبعا لان هو اي حاجه بتيجي عليه بتبان بسرعه جدا. طبعا انتوا هتشوفوهم منتشرين معايا في الفيديو ده قوي، لان هما كانوا موجودين. وكان اصلا احنا بنصور الفيديو ده كانت الساعه 6 ونص الصبح، هما ما كانوش لسه ناموا، كانوا هيناموا. فقلت بقى اروق الاوضه قبل ما يناموا، يناموا على نظافه بقى. تمام. فهم كانوا رايحين جايين حواليا طبعا، لان ما كانش في حد معاهم غيري. باباهم كان نايم طبعا، وهم كانوا رايحين جايين بقى عليا انا، لان هم ما كانش في حد يقعدوا معايا. تمام. بس كده. اول حاجه بقى رجعت بعد ما خلصت الدولاب وخلصت الشباك. رحت داخله بقى على التسريحه، طبعا بتتطرب بسرعه جدا برضو. رحت بقى منزله كل الحاجات ورحت مسحاها في التراب، وبعد كده مسحت بالجلانس، حطيت جلانس ولمعت الازاز اللي هو محطوط فوق. بس وبعد كده دخلت على الجنب التاني برضو نفس الموضوع. نزلت الحاجات من عليه. ورحت طبعا الاول بلمعه بفوطه، لان فيه تراب، فبشيل التراب ده بفوطه. او اي حاجه طبعا بتشيليها الاول بالتراب، بتشيليه لوحده. وبعد كده بتحطي اللانس وتلمعي فوطه تانية. ما ينفعش تبقى نفس الفوطه، عشان هتلاقي نفسك بهدلتي الدنيا اكتر، يعني انتي ما روقتيش، هتلاقي نفسك بتوسخي الدنيا مش بتروقيها. تمام. بس خلاص انا كنت خلصت الناحيتين، وزي ما شفتوا هيموت ويلعب مكان ما بحط الجلانس. هو انا مجرد ما بحط الجلانس هو عايز يعمل بايديه كده بقى في قلب الميه عشان يلعب بيها. بس هنا خلصت بقى التسريحه، يعتبر هو برضو ماشي ورايا عشان ياخد الجلانس. بس هنا خلصت التسريحه ونزلت بقى هنا، قلت ايه اعملها، لان هم طبعا مكان نحوسه ايديهم بتبوظ برضو. بعتذر بقى عن صوته، لان انا مش عارفه اروح منه فين الصراحه. هو ماشي ورايا اساسا. بس خلصت بقى التسريحه. وبعدين دخلت على الكومودينو اللي جنب التسريحه. الكومودينو ده كان مكانه في الوش. بس الصراحه لما لقيت الدنيا، بس بعتذر بقى طبعا، رحت ورجعت لان هو كان صوته عمال يعلى، عمال يضرب في اخته، فصوته عالي يعني. بس هنا خلصت الكومودينو الاولاني زي ما قلت لكم، كان مكانه في الوش، بس هما كانوا بيخبطوا فيه وهم رايحين وهم جايين، قلت ايه اركنه على جنب. بس عملت بقى الكومودينو التاني. بصوا بقى نبذه عن اللي بيحصل، والله العظيم بجد يا جماعه في روتين الامهات ده. شايفين انتي خلصتي بالظبط، بتخلصي الحاجه بتلاقيها بتتشال في لحظتها كده وفي ساعتها. بس هنا بقى طبعا كانت هي بتلعب، بس يعني لعبها خفيف، يعني لا اسكتي خلاص بتسكت بتفهمك. لكن ده بتقولي له اسكت ما بيستوعبكيش. ثانيه يا جماعه سكتوا برضو. والله يا جماعه بعتذر جدا، بس لو اقول لكم الفيديو ده وقف كام مره بسببه هتعذروني. تمام.
بس هنا زي ما شفتوا طبعا خلصنا كل حاجه الحمد لله، اللي هو التلميع والكلام ده. هبتدي بقى انفض ملايه السرير واشيلها. هشيل الملايه، انا بنفض بالملايه القديمه تمام. شلتها خالص ونفضت بيها، وبعدين هقوم افرش الملايه التانية. هنا من الواضح من حركه ايدي ان انا كنت بزعق لهم، بس مش عارفه كنت بزعق في ايه الصراحه، مش فاكره. تمام. بس هنا خلصت رحت بقى قلت اكنس الاول في حتت كده جنب السرير، طبعا جنبين، وبالذات الجنب اللي ناحيتي بيبقى فيهم تراب طبعا، مكان ما احنا بنقعد. ساعات بيبقى في ايدهم حاجه، ساعات بيبقى في اكل ميه بتاع، بس مفيش ميه يعني. تمام. رحت حطيت بقى قلت اكنسه الاول طبعا قبل ما افرش المرايه عشان ما تطربش. رحت فرشت كنسته وخلصته تمام. بس هنا تيا بنتي كان واقع منها الوان تحت السرير، وهي كانت مستنياني اروق عشان اجيب لها الالوان دي. فهو انا اصلا ما بشيلش تحت السرير كتير، ده اولا. ثانيا لسه شايلاه قريب، فهو اوريدي ما فيهوش حاجه متوسخه، فهي فاكره ان انا كل ما اجي اروق بقى هشيل. فطبعا ما شلتش، فهي راحت بتقولي بقى انا عايزه الالوان، لان انا لقيتني هفرش الملايه فحسيت اني ايه ده انتي ما شلتيش البتاع وانا عايزه الالوان. رحت مزقه البتاع طبعا شويه، ورحت جايبه لها الالوان بتاعتها. بس فرشت طبعا الملايه ورجعت لكم تاني. هنا بقى بلبس المخدات. طبعا انا لبست المخده دي بعذاب، عشان كده كنت قفلت المخده الكبيره دي، بتعذبني قوي قوي قوي، مش عارفه ليه كده. بس هنا خلصت خلاص، هنا خلصت الملايه وخلصت السرير. طبعا بقى بشيل السجاده. هو هنا يا جماعه المفروض ان هو حاسس ان هو بيساعدني، على فكره هو مش فاهم ان هو ممكن يكون بيبهدل الدنيا. يعني بص، اول ما شلت السجاده شافني بنفض في السجاده، بينفض معايا، اللي هو انت بتعملي انا هساعدك فيه. هو مش مستوعب ان اللي هو بيعمله ده بيبهدل بيه الدنيا، لا هو بقى فاهم ان انا كده بعمل زي ما انت بتعملي. بس ربنا يخليهم لنا كلنا، يعني يخلي لك ولادك ويخلي لي ولادي، ونشوفهم احسن حاجه في الدنيا يا رب. بس هنا طبعا بقى طبعا لازم اكنس الاول قبل المسيح، لاني لو كنستي قبل ما لو مسحتي على طول من غير ما تكنسي بتبقى كارثه، بالذات الارض اللي بتلم تراب الخفيف الناعم ده. طبعا بتلاقي نفسك بهدله بقى وعجين وطينه وحاجه مقرفه. فطبعا احسن حاجه ان احنا نكنس الاول، نلم كل التراب، وانتي بتمسحي بقى هتلاقي الميه بتاعتك نظيفه ورايقه جدا جدا جدا. لو كنستي قبل ما تمسحي هتلاقي الموضوع سهل قوي قوي قوي. بس هنا طبعا بقى رحت جايبه، هو بيعشق الميه، يعني اي حاجه فيها ميه تلاقوه ماشي ورايا بيها. معرفش هو بيعمل كده، بس هو ماشي ورا اخته بيضربها، يعني عشان كده عمال يزعق. هي اكيد خدت منه حاجه فهو متعصب. بس هنا بدأت امسح طبعا من الاماكن من جوه واحنا طالعين على بره. آه مسحت بقى الارض خلاص. وهنا جنب السرير ده بقى انا نسيت اكنسه الصراحه، بس مسحته يعني، انقذنا ما يمكن انقاذه. فمسحته يعني الحمد لله، افتكرته ومسحته. بس كده مفيش حاجه تانية. خلاص هنمسح بقى الارض طبعا. انتي بتمسحي بخيشه تمام، بتمسحي بشرشوبه تمام. عايزه اقول لكم بقى يا جماعه حاجه في اخر الفيديو كده قبل ما يقفل. حقيقي حقيقي محدش بيشيل حد. محدش هيستحمل حد، محدش بيستحمل اوريدي حد اصلا. انتي شيلي نفسك وانتي قد نفسك، وخليكي دايما قوية حتى لو انتي ضعيفة في اوقات ضعفك. اقفلي على نفسك خالص، يعني ما تظهريش لحد، ما تقعديش مع حد لحد ما تحسي ان انتي بقيتي احسن وبقيتي اقوى. ما تظهريش ضعيفة قدام اي حد مهما كان الحد ده مين، على فكرة يا جماعة مش شرط قصدي حد بعيد او حد قريب عموما. بس بجد خليكي طول الوقت شايفة ان انتي ما ينفعش ضعفك ده يبان لأي حد. ده احسن كتير قوي قوي بجد للناس اللي دمعتهم قريبة يعني. بس وهنا خلصت بقى.
هما كانوا كلمتين كده يا جماعة حبيت اقولهم لكم، مش موقف حصل بعينه يعني، بس حبيت ايه اقول. اصل انا بشوف الصراحة بوستات كتير قوي على الفيس دلوقتي للبنات عدم ثقة في النفس فظيعة، طول الوقت حاسة ان فيها حاجة غلط، طول الوقت حاسة ان هي منبوذة، بس انتي حلوة طول الوقت حلوة. بس عايزة اقولك كده. بس واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله وروتين جديد، ومع السلامة.